طلابنا يعطيكم العافية. الآن ننتقل إلى البحر الثاني اللي هو بحر المتدارك. طبعا إن شاء الله رب العالمين نكون إنه إحنا خلص أخذنا على التقطيع من خلال البحر الأول اللي هو بحر الرمل. الآن ننتقل للبحر الثاني اللي هو البحر المتدارك. هذا البحر اللي هو من البحور كمان الصافية اللي تمسكه تفعيلة واحدة من أول البيت لآخر البيت. طبعا البحر اللي هو بحر المتدارك حركاته المحدثة تنتقل فعل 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 فعل. طبعا هذا البيت إذا إجا معك على اللحن هذا معناته راح يكون التفعيلات اللي فيه يا هاي التفعيلة يا هاي التفعيلة اللي راح يكون الموجودات، لأنه اللحن تاعها على هاي أو على هاي. الآن تام المتدارك راح تكون فاعل 4 مرات. مجزوء المتدارك يعني جزء منها ما راح يكون 4، أقل وحدة اللي هو 3 بالشطر الأول و3 بالشطر الثاني. شو التفعيلات اللي موجودة معي واللي لازم أنا أحفظهم؟ فاعل شحطة با شحطة، فاعل بكسرة با شحطة، فاعل اللي هي شحطة شحطة. ديروا بالكم ترى اللام عليها سكون هون. يلا، إذا إجاني شحطة با شحطة اللي هي فاعل، إذا إجاني با شحطة اللي هي فاعل. طب إذا إجاني شحطتين اللي هي فاعل، بدي أحفظهم هذول يتكرروا بكل تفعيلات البحر، وين ما كان ممكن إني ألاقي واحدة منهم. طبعا الكتاب عندنا هون مقطع تقريبا الأبيات اللي هو معطيهن أمثلة. الآن إحنا ننتقل إن شاء الله رب العالمين على التدريبات ونقطع الأبيات اللي موجودة بالتدريبات. الآن طلابنا الأبيات موجودة عندنا هون، تمام. فإن شاء الله رب العالمين نبدأ بيت بيت فيهم ونحاول إنه نشد شوي نسرع شوي على أساس إنه نقطع كل هاي الأبيات. طبعا لساتنا متذكرين القواعد كلياتهم طلابنا، وإن شاء الله رب العالمين راح نطبق. طبعا متحرك وساكن نجمعهم، متحرك ومتحرك ما بنجمعهم. الآن من رام المجد بلا عمل، لاحظوا ملحن، من رام المجد بلا عمل هيهات يحقق ما رام، فكأنها ملحنة. فالآن إذا إجا معك على هذا اللحن فهو البحر إيش المتدارك. يلا، من را مل. طبعا دائما مع التعريف نربط مج د بي لا ع ما لن. النون اجت من التنوين. هيهات هي ها ت يحقق يحقق ما رام ما را ما. من رام المجد بلا عمل هيهات يحقق ما رام. الآن الفصل كيف هون؟ الفصل على التفعيلات وعلى أشكالهن، أحيانا 2 أحيانا 3. الآن شحطتين موجود اللي هي إيش؟ فاعل، وهي كمان فاعل، وهي فعل، وهي فعل، وهي فاعل وفعل وفعل وفاعل. هاي فاعل، هاي فاعل، هي فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل. الآن احنا اللهم صل على سيدنا محمد نعد 1 2 3 4 ونفصل هون، تمام. الآن هاي لما يكونوا 4 وقبالهم 4 أكيد راح يكون تام المتدارك. وهي البيت الأول خلصنا. الآن نأتي للبيت الثاني. اشتدي أزمة تنفرجي قد آذن ليلك بالبلج. إش تد دي أز ما تو تن فا ري جي قد. الآن إذا شفت همزة المد هاي أنزلها زي ما هي، لكن أعرف إنها مقطع طويل، تمام، لأنها إيش؟ عبارة عن حرفين، همزة وألف. قد ذا ن لي لو كي بال با لا جي. اشتدي أزمات تنفري جي قد آذن ليلك بالبلا جي. الآن احنا هي خلص عرفنا التفعيلات كيف شكلهن، يا شحطتين يا بابا شحطة، يا شحطتين يا بابا شحطة. الآن هاي اسمها فاعل، هون فاعل، هون فاعل، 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 وفاعل. وأكيد اللي معي اللي هو تام إيش؟
تام المتدارك. الآن نأتي للبيت اللي بعديه: والبشير أتى مرشدا ولرب الورى وحدا. لاحظوا هون ما اجت على اللحن، معناته احتمال يكون مجزوم هون. يلا: والبشير والبشير أتى أتى مرشدا مرشدا ولرب الورى وحدا. والبشير أتى مرشدا ولرب الورى وحدا. يا ريت لو نفصل، دائما نفصل الشطر الأول عن الثاني. الآن هون لاحظوا عندنا فاعل وفاعل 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 وفاعل. لاحظ لما يكون شحطة با شحطة فاعل، وهاي فاعل، وهاي فاعل، وهاي فاعل، فاعل، فاعل. يا طلابنا يا حبايبنا كم تفعيلة هون؟ احنا اتفقنا 4 ب4، الآن هون 3 ب3، إذن هذا مجزوء المتدارك. إذن هو مجزوء إيش؟ المتدارك. الآن نأتي إلى البيت اللي بعديه. البيت اللي بعديه: والجبال ارتقت في العلا تذكر الخالق السرمدا. والجبال شو اللي صار عندنا؟ همزة وصل، شو نسوي فيها؟ نحذفها هون. والجبال ارتقت في العلا شحطتين تذكر الخالق السرمدا. والجبال ارتقت في العلا تذكر الخالق السرمدا. الآن احنا هون هي فاعل، هي فاعل فاعل، وهي فاعل وهي فاعل، معناته كل التفعيلات فاعل. كم تفعيلة طلابنا؟ كل شطر 3، معناته هذا كمان ايش؟ مجزوء المتدارك. البيت اللي بعدين: فأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني. رجعنا للحن، معناته يا إما شحطتين يا بابا شحطة. فأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني. فأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني. لاحظوا بابا شحطة شحطتين، شحطتين شحطتين، بابا شحطة. شو حكينا اسمها؟ هاي فاعل، وهاي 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 فاعل. الآن لاحظوا 4 ب4، معناته هذا تام المتدارك. تام ايش؟ تام المتدارك. الآن البيت اللي بعديه طلابنا: كلف بغزال ذي هيف خوف الواشين يشرده. كلف بغزال ذي هيف شحطتين هون فالواشين يشرده. كلف بغزال ذي هيف خوف الواشين يشرده. الآن بابا شحطة، بابا شحطة، شحطتين شحطتين شحطتين، وبابا شحطة. هاي فاعل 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 فاعل، اللهم صل على سيدنا محمد، فاعل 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 فاعل، وهذا تام
المتدارك. كمل طلابنا بالبيتين اللي ضايلات معنا حتى نقطعهم. ضحكت عيناه وقد لثمت أزهار ناعمة ثغرة. ضحكت عيناه وقد لثمت أزهار ناعمة ثغرة. ضحكت عيناه وقد لثمت أزهار ناعمة ثغرة. يلا تعودنا خلص احنا بابا شحطة شحطتين، بابا شحطة بابا شحطة، نحط خطين، شحطتين شحطتين، بابا شحطة وشحطتين. هاي اسمها فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل، وهي فاعل. 4 ب4 أكيد راح يكون هذا تام المتدارك. آخر بيت: راقتك مغانيها كجواهر في النحر. راقتك مغانيها كجواهر فن. طبعا طيرنا الياء لأنه حرف علة بعديه همزة وصل، وطيرنا الألف واللام أكيد لأنه بعد ال التعريف حكينا إذا في شدة نحذف الألف واللام. كجواهر فن نحري. راقتك مغانيها كجواهر في النحر. شحطتين، بابا شحطة شحطتين، بابا شحطة، بابا شحطة شحطتين. هاي فاعل، وهاي فاعل، وهاي فاعل، وهاي فاعل فاعل، وهاي فاعل. 4 وقبالهم 4 ولا 3 وقبالهم 3؟ 3 وقبالهم 3. إذن هذا مجزوء المتدارك. تمام. الآن طلابنا احنا نجي لفصل صدر البيت عن عجزه. طبعا احنا تعودنا الفيديو الأول آسف على كيف انه احنا نفصل صدر البيت عن عجزه. الآن الأمثلة أحيانا تأتي من داخل هذا السؤال، فياريت لو نحفظهم. لو كانت تعنين الأرقاء لكنت بأوراقي صفرا. البيت اللي هون: وازرع بالورد مدى خلها بابا بابا. البيت اللي بعدي: الموج الأزرق في عيني هي يناديني نحو الأعماق. الآن هنا الأبيات تكملتهن الكلمة اللي تسد الفراغ حتى يستقيم الوزن العروضي: وأنا يا سيدتي رجل لا يقدر أن ينسى الشعر. البيت اللي بعدي: ما بال العاذل يفتح لي باب السلوان وأوصده. البيت اللي بعدي: لا يمكن أن أبقى أبدا كالقشة تحت الأمطار. البيت اللي بعدي: من يوم تلاقينا فيها صارت بيروت هي الدنيا. الآن هيك طلابنا نكون خلصنا البحر الثاني اللي هو بحر المتدارك. وطبعا الحلو بالموضوع وين انه البحرين صافيات، يعني تفعيلة واحدة تتحكم بالبحر كامل، والتفعيلات الفرعية قلال، يعني لو احفظهم طبعا ما راح اواجه اي مشكلة. ويعطيكم الف الف عافية يا رب.